سلام عزيزات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. المهم جبت لكم واحد البرنامج، بغيت نقول لكم شنو الحقيقة ديالو. هو ريال، برنامج ديال ريال سعودي، ربح ريال سعودي. كيكونوا بزاف فيه، يعني بزاف. المهم كيف كتشوفوا انا تسجلت، وحده كانت شرحت لي في الفيسبوك، دخلت تسجلت عادي، عمرت، صيفط الرابط للعائلة، تسجلوا معايا 3 الناس. نتوما نوريكم la date اللي بديت معاها. وقبل هذا راه التليفون ديالي غير شاريه مؤخرا، زعما العام اللي فات باش شارياه تقريبا في جانفي اللي فات. نتوما نوريكم هنا، ها هو في جانفي كتبان لكم جانفي 13 2023، في يناير اللي فات 2023. وكان عندي واحد قبل كنت مدخله فيه، كنت دايراها بحال الضحك عادي، قلت نجرب نشوف، حيت انا دابا غير جالسة في الدار، عندي وليدات وجالسه في الدار عليه الصلاة والسلام. كل مرة كيطلع لي شي هذا برنامج ديال الربح ولا هكا، كنقول اجي نجرب، اجي نجرب هادي، اجي نجرب هادي. المهم كان شحال من حاجة كنجربها، كنقول غير اما لعبه ولا هادي. المهم هاد المرة جربت هاد البرنامج، بقيت كل مرة كندخل كيعطيو، كيقول لك كتسجلي عادي، كتمشي كيدخلوا لك، كيقولوا لك كيخرجوا لك برنامج اخر كتمشي تدخلي ليه. المهم كتنضمي، انضميت، درت كلشي جميع الخطوات، خديت الرابط صيفطته للعائلة. من بعد يا لاله قالوا لك خصكي تبقاي كل ساعتين تاخدي الهدية وكل هذا. المهم كاع دوك الخطوات اللي قالوا لي درتهم، صافي داكشي اللي كاين. بقيت متبعة معاهم، كل مرة كندخل. بصراحة كنت دايرة غير بالضحك. مرة في الاول كنت كندخل على سيمانه ناخذ هديه مرة في النهار، شوية شوية تحمست وليت كل نص نهار ناخذ هديه، 2 المرات في النهار، كل هديه ب5 ريال. صافي من بعد قلت اجي نشوف شحال ريال سعودي، قلبته باللي لقيته ب2.5 وانا نتحمس، قلت اجي نجرب هادي زعما نكمل فيها نشوف. وبعض المرات كنت حذفتها وعاودت رديتها مع التليجرام، شحال دزت عليها وانا نتفكرها، كتدخلي غير نمره التليفون كترجع لك. المهم ما علينا، صافي رجعتها وبقيت خدامه فيها، كل مرة نغبر شوية ونعاود هكا ونكمل فيها حتى صافي ما بقاش ليا بزاف. تحمست وليت كل ساعتين كندخل ناخذ هذيك الهدية والاعلان ب1 ريال. قلت يقدر يكونوا صح، حيت بكثرة ما جربت قلت اجي واقيلا يمكن هادو يكونوا صح، حيت ملي كتدخلي لل groupe اخر ديال الانضمامات كتلقاي بزاف الناس كيصيفطوا بلي هذا راه سحب كذا وكذا، هذا حيت عندك الحق تسحبي تتوصلي ل 2500 ريال. قلت انا واقيلا راه حيت بزاف، اجي نجرب حتى يكون حتى هما ربحوا وصيفطوا لهنا يكون حتى انا. صافي هي هذيك. وليت انا كندخل كان ندير كل ساعتين كل هذا اعلان، عندك 4 الحق في الاعلانات، داكشي اللي كاين. حتى وصلت هما 3 الدعوات ديال الاصدقاء، صفتهم لعائلتي باش يجربوا. المهم بقيت هكاك هكاك حتى جمعت 2500 ريال. هانتوما كيف كتشوفوا بغيت ندير السحب، درتو، طلبوا لي شحال غادي تسحبي، قلت لهم 2500 ريال، دخلي المعلومات، رقم التليفون، الاسم، تحققي من اكدي لهم بلي السمية والنسب، اين نوع ديال البنك عندك. صافي انا قلت من ديما نخسر. صافي هي هذيك، تسجلت، اكدت المعلومات، صافي. من بعد قال لك صافي راه تم السحب، قطعوا لي هذيك 2500 ريال سعودي. ملي جيت صافي كنتسنى، تسنيت السيمانة الاولى الرصيد ديالي بقى فيه واحد، كنتسنى السيمانة الاولى، السيمانة الثانية. هادشي انا جيت نقوله لكم على اساس باش ما الناس ما يضيعوش معاهم وقتهم، حيت كاينين بزاف الناس. بحالي حتى هما كيدخلوا ما عندهم ما يدار، كيقولوا اجي نجرب باش ما يضيعوش معاهم، هما كيربحوا عليك الاشهارات كتفرجي فيهم وهذا كيخلصوا عليهم الناس. وانتي المهم صيفط ليهم باللي راه ديك اتصل بينا الا كان عندك شي مشكل كتصلي بيهم. صيفط ليهم باللي راه شنو راني هذا، قالوا لي بلي تسبح بالمبلغ وتسحبوا لي النقاط 2500 ريال، وراه ما تسلمتش ما حتى شي حاجة. كتبت ليهم يعني المرجو التواصل معايا والمساعدة. المهم حل المشكل صافي بقيت كل مرة كنصيفط ليهم ما جاوبونيش لحد الان. واكتشفت مؤخرا بلي انهم برنامج ديال النصب، كيحتالوا على الناس انهم يبقاو يتفرجوا ليهم في الاشهارات، يبقاو يتفرجوا ليهم في les vidéos ديال الاعلانات ديالهم. هما كيستافدوا حيت دوك الاعلانات كياخذوا عليهم الفلوس. وعاد هادو القنوات اللي كيقولك ديال الربح في اسبوع تربحي كذا وكذا، حتى هما ديال النصب اللي كيصيفطوا فيهم. وفي الحقيقة ما كاين حتى شي حاجة. نتوما كتشوفوا كسب المال في 1000 دولار 1000 هادي، دوك الاغراءات اللي كتعرفوا، وما كاين حتى شي حاجة، ما كاين حتى شي حاجة منهم، غير الهضرة وغير النصب. قلت اجي غادي نقولها باش الناس اخرين يعرفوا شنو كاين وياخذوا الحيطة ديالهم من هذا البرنامج، ما يبقاوش يضيعوا فيها وقتهم، وحتى ما يبقاوش يدخلوا ليه هكا يكتبوا فيه المعلومات ديالو. انا في الصراحة لحد الان مازال ما حذفت، ما درتش ليه réclamation وحذفتو. انا غندخل دابا للتليجرام غنديرها ليه لحد الساعة تقريبا غادا في الشهر تقريبا، وانا كنتسناهم يردوا عليا وما ردوش. كندخل للبلاصه ديال السحب كنلقى بلي مازال كيقولوا بلي ناس اخرين تسحبوا، وما كاين لا سحب لا والو، ما كاين لا سحب لا والو. مازال انا التمست لهم العذر، كنقول باقي ما وصلوش الاسم ديالي، سنيت شهر ما كاينش حتى جواب. والنتيجة ديال هادشي هو انهم اللي استنتجتها بلي انهم برنامج كينصبوا على الناس باش ياخذوا les vues ديال الاعلانات ديالهم ويدخلوا القنوات ديالهم اللي كيحطوهم تما المغريين اللي كيبقاو يدير لكم الاغراء تربحي 1000 دولار هادي، وكيربحوا les vues في اليوتيوب على ظهرنا بدون فائدة. وحنا كنضيعوا وقتنا وكنضيعوا حتى المعلومات ديالنا كتمشي ليهم وما عرفنا شنو يقدروا يديروا بها. وحتى هانتوما بالدليل كنقول لكم بلي ها ما وصلني والو في البنكه ديالي، باش ما تقولوش بلي راه حكا يقدر خدات الفلوس، ما كاين والو. هذه الفلوس ديالي دخلتها وخرجتها، المهم ما تسلمت حتى شي حاجة. وهادشي اللي كاين، جيت باش ننبهكم. تهلاو فراسكم، السلام عليكم.